عندما تنفث الروح في الكلمة ويحول الصوت المعاني إلى حياة، فإننا نقف أمام فن التعليق الصوتي، ذلك الفن الذي تردد اسمه كثيراً في الآونة الأخيرة على مسامع هواته ومحترفيه، كفرصة لتطوير ذاتهم عبر دورة تدريبية أقامها مركز مداد وبحضور 6 متدربات. أمر الحاكم بعزله واعتقاله ثم رأى أن يستمتع. 20 ساعة تدريبية دون ملل، طرح ضمنها المدرب عدة محاور، بداية من اكتشاف الصوت، مروراً بالسرعة وآلية ضبطها والتقطيع ومواطن الضغط، وصولاً لنبرة الصوت. بأسلوب عملي مرن أتاح تبادل الخبرات بشغف طغى على أجواء الجلسات لنيل أساسيات هذا الفن. تجاوب وتفاعل كبير أبدته المتدربات عندما بدأت كل متدربة بأداء معظم أنماط التعليق الصوتي، بنتائج فاقت توقعات المدرب، حيث حقق هدفه من التدريب برضا تام. أنثى الفهد الشجاعة هذه أطاحت لتوها بكاموتي، الملكة المعمرة التي حكمت هذا المكان ل10 أعوام. فازت أوليمبا بمنطقتها الأولى، وعليها الآن المحافظة عليها. ارحل بنفسك من أرض تضام بها، ولا تكن من فراق الأهل في حرق، فالعنبر الخام روث في مواطنه، وفي التغرب محمول على العنق. على امتداد هذا العالم أخبار وأخبار تنسج منها قصص وحكايات، تتشابك فيها خيوط السياسة وتكثر فيها العقد، فمن يفك مرابطها ويكشف خفاياها؟ قد كان الحب يسود العالم، فطغت قد وتجبرت وعتت وتضخمت، وركلت الباء بعيدا لتحتل موقعها. أيحدث حقا أم هو اشترار ذاكرة؟ الأنقاض الرمادية ذاتها تتكدس، كانت مبان فيها بشر من لحم ودم وحلم، كيف يتشابه الموت إلى هذا الحد؟ لأساعد أطفالي بتحقيق أحلامهم، أحضر لهم حليب نسل نيدو المدعم بالفورتيجرو كل يوم، لأنه يؤمن البروتين عالي الجودة والعناصر الغذائية الأساسية التي يحتاجونها لنموهم وتطورهم. فلولا حبه لنا لما وفقنا لاستغفاره بعد عصيانه، فبحبه استغفرنا، وبحبه غفر لنا ما وفقنا إليه.